اليوم غادي نصوبو هاد بانيني ديال la dinde، واحد ديال الطون. المشكلة هي ما لقيناش خبز البانيني ديال الخبز complet، donc غير غنديو بالخبز ديال الدقيق الابيض. donc الدقيق الابيض من واحد الناحية هو ماشي صحي. علاش ماشي صحي؟ لانه الا كنتي كتاكلو ديما يوميا، يعني كتاكل الخبز soit ال commerce soit تاع الحانوت اللي مصوب من الدقيق الابيض، حيت الدقيق الابيض كيحيدوا منه النخاله، يعني القشرة ديال الزرع، والقشره فيها فوائد كثيرة من غير les fibres اللي كيبطئوا عملية الهضم وكيخلوا السكر في الدم يطلع بشويه، ماشي بحال الدقيق الابيض اللي كيطلع السكر في الدم دغيا. عاد كيكونوا الزرع كيحيدوا منه ديك الجنين ديال الحبة ديال البذرة اللي كتنوض. علاش؟ باش الدقيق يقدر يبقى مده اطول وما يخسرش، لان داك الجنين هو اللي كيخسر. الحبة ديال الزرع ملي كتحيد من الجنين وكتحيد من النخاله، راه ما كيبقى فيها غير السكريات، يعني كطلع السكر. ولكن حنا الا كنا غناكلو هذا مرة مره، مرة في الاسبوع، جوج مرات، عادي، هو راه عبارة عن سكريات غيستافد منه الجسم، ما كاين حتى شي ضرر. غير هو اللي كنتي كتاكلو ديما اللي كتعرف ان الفائدة فيه قليله وكيطلع السكر في الدم الا كنتي كتاكل منه quantité كثير. حنا غادي نصاوبو جوج، donc غادي نحاول نصاوب واحد ديال la dinde، واحد ديال ال thon. انا يلاه جيت من la salle، دابا خصني نصاوب ناكل، donc قلت نصور معكم هادشي. Donc هنا la dinde، la dinde ندير لي كراطه بوحدو، لان هادي ما كنستعملش فيها لا اللحم لا الدجاج لا هذا. علاش؟ لان اللحم كيطلع داكشي ديال les bactéries وصعيب يحيد، donc خاصك دير لي كراطه ديالو بوحدو. donc هادي 200 غرام ديال la dinde، 200 غرام كتجيب كيلو ب45 درهم، كتقسم على 5 ال parties، كل partie فيها 200 غرام، وهاد 200 غرام راه كافياك في الوجبة ديال البروتين. انا دابا غادي نزيد واحد اخر ديال ال thon، حكم انا يلا غادي نتغداو دابا، راه العشية هادي غادي ناكل واحد تاع ال thon وموراه نعاود ناكل واحد ديال هذا la dinde، وراه واحد اخر ديال ال thon. Donc voilà، غادي نقربو البصيله ديالنا. donc حنا كلشي غنديروه صحي الا هاد البانيني اللي هي الدقيق. ولكن انا ما مشيت حتى العشية ما لقيتوش. الا بغيتي انت تجيب بانيني اللي هو ديال ال complet، تقدر تمشي في الصباح تقدر تلقاه، تقدر تجيب غير خبز الساندويتش كاع وانت غادي الغرض. خبز الساندويتش ديال ال complet، mini baguette complet، هذا ما كاينيش، لان هذا راه ماشي صحي، راه ماشي هو مضر بالصحة. اللي مضر بالصحة شنو هو؟ راه هو ملي كتبقى تاكل شي حاجة ما فيهاش منفعه مده طويلة وبكميات كثيرة. ها هو انا الخبز دابا ما كناكلوش بزاف، كنت كاع قاطعو، دابا وليت كان مرة مرة كنقب فيه، ولكن كناكلو بطريقة صحية ماشي بطريقة. donc انا غادي نديرو هاد البصيله ديالنا بشوية ديال الزيت العود، ونديروها طيب. مع هاد la dinde شوية القزبر والثومه، العطريه كتبقى على حساب الذوق كل واحد. هو غادي نوريكم العطريه، داكشي راه simple، كلشي تقدر تاخذوه بثمن اللي هو مناسب. هنا غادي نديرو شوية الربيع. الربيع هنا عندي المعدنوس والقزبر. كنحك واحد جوج فصوصه ديال الثومه، انا كتعجبني الثومه. donc هنا اللي ما كياكلش الثومه يقدر ما يديرهاش، راه كلشي هادشي هنا تقدر تبدلو على حساب الذوق ديالك انت، تقدر تزيد شي حاجة، تنقص شي حاجة. اهم حاجة هو شنو هو الكمية تاع البروتين. هنا 200 غرام، 150 غرام هي اقل حاجة. donc هنا شنو درنا؟ البصله، القزبر، الثومه، زيت العود، عطريه. عندنا البزار، غادي نديرو سكين جبير، سكين جبير، ها البزار والعطريه ديال الشاورما. هادي فين غتلقاوها؟ غتلقاوها اما في بيم اما في كازيون، راه كدير شي 12 درهم. هادي راه تضرب لك شهوره، فهمتي؟ راه ماشي زعما كدير منا مرة. voilà donc غنديرو هاد البصيله تشحر، وبعد ما تشحر غنلوحو عليها la dinde. هذه التحميره، انا التحميره ما كناخذش ديال العطار، كناخذ هذه ديال l'emballage من بيم ولا من كازيون، كدير شي 7 دراهم ونص ولا ما عرفتش 8 دراهم، فيها 100 غرام. هذه بعدا على الاقل confiance، لان ديك العطريه الاخرى تيكون مخلطه وتتكون كاين شي امور اللي ما انا العطريه كلها تناخذ هذه l'emballage قليل فاش كنطحن شي حاجة، لان ديال l'emballage كتكون بعدا ديال الشركة، فيها l'ONSSA، فيها مصدر اللي هو معلوم ماشي مجهول المصدر. العطريه راه كلها تيلعبوا فيها، بحال داك الخرقوم مثلا راه واخا تشريه تقول راه غنطحنو على يدي، راه كاين شي وحدين تيقول لك انه تيصبغوه تيزيدوا ليه في اللون، بزاف الامور تيلعبوا فيها. نديرو صوص دانون السوس، شوية البزار، شوية ديال الملحة. هادي غنديرو بديل ديال المايونيز. وهنا غادي نديرو اعشاب منسمه، هادي حتى هي راه كاينه في بيم ولا في كازيو، دير حتى هي شي 10 دراهم ولا 11 درهم. هذا الحفق بغيتي تزيد واحد le goût تاع البيتزا، تقدر تزيد شوية ديال الزعتر. هادشي كلشي كاين بيم ولا في كازيو اللي كنقول لكم راه باثمنه، هادو راه يضربوا لكم مده طويلة، هادو راه تيديروا 11 درهم. هاد les herbes de Provence راه فيهم واحد ال mélange ديال الزعتر كلشي، هي تقدر تشري غير هادي راه فيها كلشي. انا راه تقادات ليا داكشي، راه زدت شوية من الحبق ومن الزعتر. اما اللي شرا هادي راه كيكون فيها ال mélange ديال كاع دوك الاعشاب. نديروه في الثلاجة بما وجد. donc هنا العطريه اللي درنا بزار، سكين جبير، ملح، وشوية ديال التحميره، والعطريه ديال الشاورما هذه اللي وريتكم قبيلة. كيبقى داكشي على حساب الذوق، اللي بغى يزيد شي عطريه يزيدها. وجدنا الحص، شوية ديال les fibres، donc. سندويتش الطون غنديرو فيه غارسيا، ممكن دير اي طون يعجبك. هذا راه ما عرفتش شحال فيه من غرام، فيه 33 غرام ديال البروتين في كل 100 غرام. انا عندي هذا normalement فيه 8 غرام بالزيت، ولكن 50 غرام، صافي دير ان النص ديال 33 على شي 16 هكاك غرام ديال البروتين اللي فيه. هاد غارسيا جربتو ما زوينش، لانه ما فيش الطون طرافي، فيه غير تفرتيت. يعني je vous conseille pas انكم تاخدوه. شريتو هادي اول مرة وما غاديش نعاود ناخذ مرة اخرى. شوف كيفاش داير، وجربتوه مالح شوية. ها هو بعد ما عصرناه. voilà على ديالنا بعد ما طاب، ندهنو شوية هنا ديال la sauce ديالنا، نرشوها. شوية ديال الفرماج احمر، قص وشوية ديال المطيشه، مش بزاف. هذا الاول ديالنا واجد. الفريت كما قادينا هاد النهار، كتسلقها واحد شوية بما غلى الماء، كدير لها شوية زيت وكتدخل للفران. فريت صحية 100%. الساندويشات ديالنا وجدو. هذا طون، وهذا دهن. ممكن دير حتى الكفتة.